أشرف آسف. أشرف آسف. دي ميزه زي ما بقول لحضراتكم وجود واحد زي اشرف قاسم ليه بروف في تيم نادي الزمالك. اشرف قاسم يا ولد يا ولد العيب. اشرف قاسم مش ممكن على الحلاوه. الله اشرف قاسم حطتها نموذج. اعصابه هاديه جدا. برافو والله يا اشرف قاسم. يا ولد يا أشرف يا لعيب يا أشرف يا لعيب. الزمالك هيلعبها الغردوه وخالد بيلفها وأشرف قاسم وتعدي. وبيلعبها حلوه. وهوبا طارق وهوبا طارق وهوبا طارق وتصليح الاسام مرر ولسه في الارباكه. وهوبا بابا بابا. هيلعبها اشرف قاسم بيسقطها للكاس وبدماغه حلوه وجول. تلعب وتلعب الضربه الركنيه وجوه جول. اشرف قاسم واشرف بيسقطها عند قاسي وعاليه وعرضيه وخطره واشرف قاسم هيلعبوها ازاي؟ لعبها الاسماعيلي بيلفها يلفها جول جول جول. اشرف قاسم جول جول. اشرف قاسم اشرف بيضرب بشوط. اشرف جول جول جول. اشرف قاسم من الجناح الايمن الايسر اوفر الناحيه الثانيه. اشرف قاسم اشرف قاسم جول جول جول. اشرف قاسم لسه بقول لحضراتكم.
منكم اشرف قاسم المتالق اليوم. ده الموقف انما قدر يطلعها وتلعب سلاح سناب لطيف وبيخطفها اشرف. جول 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 في الدقيقه 37 يلقي اشرف قاسم بكلمه الافتتاح في ماتش النهارده. حسين السعيد طويله لعبد الحميد اوفر لايما منصور والله جول جول هشام اشرف قاسم اشرف قاسم وعليا وبتنقله اشرف قاسم يا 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 ولد يا اشرف يا قاسم يا ولد يا اشرف يا قاسم يا لعيب بس نادي الزمالك ايمانويل واشرف قاسم وروح اشرف وقطر وبيلعبها كورنر ملعوب على امل قريب واشرف قاسم جوه الجول جوه الجول اشرف قاسم اشرف قاسم كل ماتش مستواه بيزيد عن التاني وكان منقذ لنادي الزمالك السنه دي في اكثر من مباراه. وايضا بيلعبها لاشرف قاسم وماشي على اشرف جوه الجول وبيلعبها جوه الجول وطريقه للكاس وبيلفها وجول جول الثاني لعبه تلعب له ويردها في العمق اه لا تعبت على حلوه مغمزه خلفيه جميله في في غفله من مدافعي المنصوره قدام عاطف عبد الهادي انما ينط من عليها اشرف قاسم يا ولد العيب كويس للاولمبي مغطي اشرف قاسم ويموه We'll be right back.
حديد يا ابني، اعصاب حديد يا ابني. الكوره اللي هيلعبها اشرف قاسم جوه جول. يا سلام يا اشرف، يا سلام. طبعا فرحته ما حدش سايعه اشرف، وكلنا فرحتنا كبيره كبيره جدا. تحت اعصابه مش عارف. جول يا عمار يا ولد يا اشرف يا لعيب يا اشرف يا لعيب. اشرف قاسم برنس الكره المصريه ونادي الزمالك.